السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله راكم bien. يا درا خاوتي العزاز، انتم من عائلة محافظة ولا لا؟ تشفاو ولا هذه كيما كانت تقول انا من عائلة محافظه، ومن بعد فجاة راحت لدبي وين ثم. خاوتي شوفوا، الاستقامة راهي منا، هي ولات منا هي. ربي يهدينا ورانا مقصرين. بصح الجيعان كي يطلع ويحل عينيه يتشوكا، شغل يولي يتعرى، يولي يهبل، يدير واحد العفايس اللي خارجين من الملة ومن الدين، واللي ما يعرفوش بالدين و jamais يسمعوا به يولي ما اعر منهم. فيديو اليوم خاوتي العزاز تخلطت بيناتهم، واللي قلقني خوتي هذاك فوبيا هذاك. شوفوا خوتي العزاز، انه نجيو نديفونديو على حاجة غلطه، هذه اسوء حاجة قدرت تصرا، وهذه راهي من الكوارث. انه نجي نديفوندي على انسانه غلطه، ولا نجي نديفوندي مثلا على وحده ما تسواش، او هذه راهي كارثة كبيره. وعلى بالنا بلي في المجتمع تاعنا كاين شي ناس ما يخموش، كي يشوف واحد هكذا ماهيش صالحه واش يقول؟ يقول البنات كامل كيفها. وحنا خوتي العزاز رانا contre الشيء هذا، لانه واحد الانسانة ما تسواش كما كانت تقول بلي انا عائلتي محافظه. كاين الرجال اللي ولاو يقولوا هذه من عائلة محافظه، مالا اللي عائلته ماشي محافظة بناتهم كيفاش راهم دايرين؟ فيديو تاع خوتي العزاز راهي تخلطت في التيك توك، راك فاهم، راني كل دقيقة نلقى post جديد، واحد يكلاشي في هذا، هذا كريم هذاك خوتي ولا يكلاشي فوبيا، يكلاشي الاخرى، تكلاشي اللي عائلتها محافظة خرجت تندب. اودي الخليط المليط، راني نقول لك بلي خلت في التيك توك. بصح يا درا الزين برك يتفرج فيا، شوف لي الزين، شوف الجمال يتفرج فيا برك. ديري like، اشتركي في القناه، تفعل الجرس. فيديو كل يوم باذن الله على 7. ما تنساش تعرفني نجيب انستغرام او لكم لك في الشاشه. مرحبا بك مثل ما اخوتي شرفونا. اهم حاجة في الفيديو تاع اليوم صلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. خاوتي ان شاء الله ربي يبارك لكم في حياتكم ويفرحكم وينجحكم ويوصلكم لاعلى مراتب ويفرحكم. ميرسي بالبزاف على الدعم تاعكم خوتي العزاز، والله غير جميلك جمل. عائلتي محافظة، بصح ماشي العائلة اللي تجي لك تقول لك بالسيف ديري هذيك الحاجة، بالسيف ديري خمار، بالسيف ديري هكا. بدون الغوص في الاعماق، هذه هي عائلة محافظه، هذه الانسانة هي عائلة محافظة جدا. على بالك باللي بني عداس هذه اللي كي طلعت اخوتي لدبي، وكي راحت لدبي وحلت عينيها. انا دوك فهمني، انسانه كانت لاباس بها راحت الامارات خوتي تعرات، مانيش فاهم انا دوك est-ce que تعبد دارهم ولا تعبد ربي؟ ربي راهو باين، والدين راهو باين، والسترة باينه، وبنت الفاميليا راهي باينه. هذه جيت تقول لكم بلي انا بنت فاميليا وعاقله متربيه، نجي نحطوها سواسية مع وحده شابه كيفك، قارية شابه، شايفه الدنيا، ساترة روحها، دايرة احترام مقدره روحها، ما راهيش للناس كاملك فاهم، ما راهيش ديكور. الصايشه هذه اللي راهي في الامارات ولا تهضر بالخليجي، هذه قالت لكم انا عائلتي محافظه، والعائلة المحافظة كما كانت تقول وتصف فيها بلي هما اللي ما يفورسيوش على جال حاجة هي مش حابة ديرها، حجاب ولا حاجة كيما هكذا. يا ريت بقات في الحجاب، العراوه هنا هي ديباساتو. صح اخوتي العزاز، هذا الانسان قال لك راهي في clash مع هذا كريم هذاك تاع التيك توك، تكلاشا معاها، راك فاهم. الحكاية كيفها بدات؟ انه هو قال لهم خوتي العزاز انه دارهم محترمين رواحهم وما على باليش. هو ثاني خرج يهضر كيما هكذا، كل واحد يقول انا ولد فاميليا وبنت الفاميليا، راهم يتكلاشوا بالشرف. هذا راه يقول انا اشرف منك، طوع خذ لك شرف، راك فاهم، يتهاوشوا على جال الشرف. خرج كريم هذا كان داير live، وحده قالت له بلي انا بنت فاميليا وانا بنت عائلة محافظه، قال انا نعرف بزاف عائلات محافظه، يسمى راه يشر على هذيك، راك فاهم. والاخرى هذيك اخوتي اللي ما تزواج اللي راهي في دولة الخمارات فهمت الشره، ومن بعد بداو يتكلاشاو، فوبيا دخل بيناتهم. انا غشي فيه فوبيا هذاك انسان ما يسواش بكل ما تحمله الكلمة من معنى. عائلة محافظه. ايه. نعرف بزاف عائلات محافظة انا. ولد ساطي ومتغطرس. بيناتنا خاوتي العزاز، انا عجبني هنايا في هذه عنده الحق، نعرفوا بزاف عائلات محافظه. هذه الجملة اللي قاست هذيك اللي ما تسواش على كل حال، وهنا قاست لها الوتر الحساس، لانه هي خاوتي تحست وبدات تندب وبدات تشكي، وهذاك فوبيا خرج ديفوندي وقال له كيفاش تهضر في الطفله. فوبيا هذا كان مانيش فاهمه علاش ديما contre الحق، لانه لا خاوتي هو كي خاربها راهو مع الناس اللي يخربوها، فاهم، راهو يمشي بمبدا اذا عمت خفت، يعني هما راهم يديروا groupe تاع فاسدين باش من بعد كيف يفسدوها كامل يخرجوا ديفونديو على بعضهم، وين يولي يبان لك البطل هو حقك، فاهم صح. وكما قلت لكم خوتي فوبيا هذا الانسان اللي ما يسواش، ولا رجعها الكريم هذا قال له نتايا كيفاش تقذف الطفله، شغل طفله هكذا مسكينه راهي مدايره الجلباب، مدايره النقاب، ساترة روحها، قاعدة كيما هكذا. نحنا يا وكريم والجماعة رانا رحنا ظلمناها، يا والله شوف مسكينه، شوف والله القذفه قذف المحصنات، شفت مسكينه. خاوتي رانا شايفينهم ورانا شايفين الشيء اللي راهم يديروا فيه، يعني دوك واحد كي تشوف هكذا ماشي ساتر روحه ومدير المحرمات كامل، والله بنت فاميليا ما شاء الله، نعطيك 10 على 10 على ال outfit اللي خيرتيه، العراق ما شاء الله والله غاية تسر الخاطر والناظر. ومن بعد انا دا انت وليت ترمي القط، انت يرموا لك القط وليت تعرف ترمي القط، حقار وكل حقار يموت الليل. سمعتوا الانحطاط الاخلاقي اللي كنا نسمعوا فيها، راهم يهضروا بعض الكلمات خاوتي مش normal، على بالنا واش راهو صاري. يسمى باش تستنى هذو مثلا انك ديرهم قدوة ولا ديرهم انه هذو زعما عباد ناجحين، ما تجيش دوكا تقول نحن نسكن في دولة الخمارات هذا ناجح. سقسي واش راهو صاري في les hôtels، والله يا خوتي غا كوارث. واللي راهي تروح ثم تقول لكم انا طلعت بقرايتي وانا طلعت كذا، طلعت حققت حلمي، طلعت بقرايتي. ما رانيش نهضر على الانسان المتربيه العاقلة اللي ما تبانش في les réseaux منا، والله اللي تفيد الناس. وجه الخروف معروف خوتي العزاز، الانسان تكون حاكمه في دينه وشاده في ربي سبحانه وعلى بالها ربي. سبحانه كاين في اي دوله، ما كانش غير في الجزائر قدام والديها. جيعانه هذه اللي راهي تجي ترقيكم تقول لكم انا طلعت بقرايتي، صح واش رحتي درتي؟ انا راني نبيع في العقارات. كيف ولاد الامارات ثم اللي راهم ساكنين ثم ما راهمش يبيعوا في العقارات، تجي واحدة فجاة هكذا ولا تبيع في العقارات والناس كامل راهم يديفونديو على الباطل. مش كيما هكذا خاوتي، البنات الفاميليا راهم بقيمتهم وشانهم. انا ما نقدرش نستنى وحده كيما هذه تجي تقول انا بنت فاميليا، انا بنت فاميليا وانا مظلومة محقوره، واللي يقول لي كذا وكذا راه قذفني. ما نقدرش نكلاسيك مع بنت فاميليا، ما تصلحش. ما تقدرش وحده بنت فاميليا راهي هنا قارية وشابه ستره روحها تخاف ربي سبحانه وهذه اهم حاجه، نجي نحطها مع وحده هنا. انا دوك ايقنت وفهمت بلي اي وحده ديفوندي على وحده ما تسواش كيما هي راهم كيف كيفك، فاهم؟ راهم في مستوى واحد من الانحطاط. فكونا من هذيك تاع نقذف ونهضر في بنات الناس. لا لا خوتي، رانا نشوفوا ونعتو لكم في الواقع برك. هذا ما كان. جيت تقول على روحها بنت فاميليا، ما نقدرش نكلاسيهم في مرتبه واحدة. ويجي لك الصايش هذا تاع الفوبيا السمكة الحويشه هذا، والله غظمتوها الطفلة، يا الله غا محقوره يا خاوتي ما تحقروش، والحقار يموت قليل. معاه وكان يرفد في ال sac. ها هو اليوم هذا مجنون او يتسلق برك او يتيري برك، يدير في قعدة نش contre فوبيا، بعد يقول لك فوبيا ويهضر عليا انا. وجهك ما يجيش تم، ما يجيش، مستحيل. يسبوك على روحتهم. ما راحش ندير اعاده نشر équipe للتهميش. ارميوه ارميوه، السيد مسموم، هذاك الانسان مسموم، انسان حقدي. اودي الو، قول المصممين تاوعك يريحوا، انا ما جيتش ندي لك بلاصتك. قول لهم يريحوا يا ودي، راهم يديروا في تصاميم، يهضروا في الشرف وهم يهضروا في كذا. نهار اللي كان ال live 40 K شافوا المصممين تاوعي خي يولوا يديروا هكذا كي يشوفوا واحد جديد، كيما داروا مع رؤوف المسافر، شافوا مع شهد طالع بداو يسبوا فيه. شكون اللي داروا التيكيات؟ هما. من بعد هذيك قررت باللي لازم يقضى عليه هذا البنادم، يقضى عليه في التيك توك. اخرج بال coup de pied خراي المسموم. عم بات التيك توك تاعو قبل ما باش ما نقولش كلمة يزيد يتعاطي فيها. جبد لي بابا سب المجاهدين، وكل ما تغلط تغلط تخلص من الاخر. انا انسان لاتي دوكا انا يا في حياتي ما سبيت وما قلت كلمة زائده. او نشوفوه en famille، نديرو كريم الاملط، نشوفو انا والدار، نشوفو الجولات تاعو، جاو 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 العياط، ريح ما تخرا تحتك. يهضر بزاف كياسة الحمام هذا خاوتي، ما حبش يسكت، كل دقيقة يخرج هاي ديفوندي على هذه، يخرج ديفوندي على هذه، ها بنتكم هكذا. هذا كامل خاوتي الفيلم اللي راهو دايرو هذا حويتشا السمكة هذه، لأنه علاه بنادم خرج يا خوتي نحترموه، قال لك اسيدي ما طيحوليش، بصح باش يخرج هذا الحويتشا السمكة يديفوندي على وحدة ما تسواش ويقول كيفاش تظلمها وكيفاش تهضر فيها ويا اللي كذا ويا اللي كذا ويا اللي كنت رفد لها ال sac وما على باليش. خوتي البنادم هذا ما يسواش، ما يسواش، نقطة إلى سطر، ما نزيدوش خويا العزيز. وهذا الهضرة كامل اللي كيهضر فيها لأنه كريم خوتي خرج قال سلام عليكم خوتي، ما كان له تزيدوا تهضروا لي على بنادم هاو كيفاش داير، وهضر على الفوبيا الحوته السمكة تدر عليه وقال ما تزيدوش تربطوا حكايتي معاه، والله حكايتي مع هذيك اللي ما تسواش. هذا message للمصممين ولا المصممات، اي واحد يدير les records جماعة يدير les vidéos يحطهم في تيك توك، راك فاهم؟ احنا هذا لا امر يعني انا ما دخلني في حتى انسان واحد اخر. جماعة من فضلكم جماعة ما تربطوش اسم كريم ولا ما تربطوش تصاوري ولا اسمي en général، اسم تاع كريم مع ناس ما تحشمش على روحها من الاخر، سواء كان راجل سواء كانت امراة سواء كان ولد سواء كانت طفله. جماعة راك فاهم؟ ماشي دوك انا جماعة 3 سنين ولا في ليلة ولا 5 سنين ولا 6 سنين، كلمة عيانه ما خرجتش من فمي، ومن بعد انت تجي دير les vidéos تربطني مع انسان حياته كاع هو يطيح في les lives ولا حياته كاع هو يتيري برك، ولا مع انسان حياتها كاع هي تعرى علينا في les lives وفي les réseaux تاعها، راك فاهم؟ شغل هكذا، ومن بعد تجيب مليون شغل هكذا. انا واش درت كاع حياتي كاع في les lives في واش حافظت كاع les images تاعي، تجي انت تقبها لي في فيديو تجيب لك مليون جوج ملايين. هو خرج دار الفيديو هذا، ايا شكون تحسست اخوتي؟ تحسست الحويجه السمكة اللي كنا نتفرجوا فيها كياسه الحمام، 35 سنة ما عرفش شحال عمره خوتي، مازال يتبهلل، يطلع مع واحدة معريه روحها ويقول لك هذه بنت ناس، هذه بنت اصل هذه، هذه نديرها مرتي، ياك فاهم؟ وحده ما عندهاش مبادئ كيما هذوك الصايشه هذه جارية دبي اللي راهي ثم ساكنة ثم، او ربي يمهل ولا يهمل. اودي دوك عز تشوف دوك الايام تبارك تولي تسمعوا بها الفرطاسه خوتي هذه، دوك تسمعوا بها ربي جاب لها مرض تا وتحير. قال ما تزيدوش تهضروا لي على واحدة معريه روحها وواحد يطيح في الهضرة ويطلع مع واحدة ما تسواش ومنا جو تربطوا اسمي مع اسمهم. هو صح خوتي c'est vrai عنده الحق، وحده ظالم عريه روحها وتحوس على les vues فوق هذيك الشيء تقول لك انا بنت فاميليا وانا عاقلة. جارية دبي هاي اللي تحست. راني مشوكية قسما عظمة غير راني مشوكية، والله راني مشوكية، ماني راح اقول لك والو، ماني راح نهضر لك والو، بصح قصديني يا جدك، قصديني قصديني. إن الذين يرمون المحصنات شكون اللي دار الايه القرانية هذه؟ كفاية ان الذين يرمون المحصنات الغافلات، او على بالك شكون محصنة؟ والله ما على بالك صاحبي اللي راك تجيك لبس هذه محصنة. ودي راح تلعب على روحك، روح روح. وهذيك تاع وهذيك. واللي دار ال edit هذا ما على باليش، واللي دار ال edit هذا ما على باليش، ان الذين يرمون محصنات، غير باش من بعد يا حميده يلي راك مور الشاشة، الله غزين تبكي عمري يا هكذا، يلي هذه تسويها لي مع وحده تسوى اللي صايشه وجيعانه، ما تحطها ليش، ما تكلاسيها ليش مع وحده خويا قدرها راهو هنا. اما هذه جيت تقول باللي هذه محصنة غافله، جيت تقول لي ودير لي edit، وحده تتعرى وتبان في les réseaux وتتبرج وديرهم كامل. الجواري هذو اللي راهم يلعبوا بهم في الخليج حسب ربي راهو غافل عليهم، اللي باعوا رواحهم على جال الدنيا ونساو الاخرة ونساو واش راهو جايهم. قارون وفرعون اللي كانوا باموالهم واللي كانوا حاكمين الارض هكذاك، وربي سبحانه خلاهم عبره، فما بالك بالجاريات والجواري هذو. فوق هذا الشيء يجي لك حميده المنبطح، حميده اللي على جال وحده ما تسواش يروح يبوس لها رجليها، يقول لك وهذه مسكينه لازم ما نهضروش عليها بالسوء. خاوتي بارك الله فيكم، ما زيدوش ديفونديو على هذا الاجناس برك، هذا واش نقدر نقول لكم، وربي يهدينا وربي يثبتنا على الدين. Et voilà خاوتي، وصلنا la fin تاع الفيديو. في la fin تاع الفيديو هذا خاوتي ديروا لنا like، اشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس. الفيديو كل يوم باذن الله على 7. ما تنساش تشرفني وتجي من انستغرام، هاو لكم اللي كيف الشاشة، مرحبا بكم ثم اخوتي شرفونا. اهم حاجة في الفيديو تاع اليوم صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهذه اللي كيف وصلنا la fin تاع الفيديو، بقى نقول لكم تعرفوا واحد خوتي، نشوفكم الفيديو الجاي. Peace.